Carte pro، شنو تفضل معاك؟ عندها carte pro تخدم بها. من جايين نخدم. طلبتها منك قلت لي ما عندي. ترخيص، فما فرق. نعطيك اعطيني ال carte pro نتاعك ولا كارت. تصورنيش عايشة. صور شيك، صور فيها هي. صور في زميلتي. صور في زميلتي. استنى نتعاود. علاش باش نتعاود؟ نتعاودوا نروح الاحتجاجات. الصحافة تكون موجودة. ما تتصور الاخرين. يا عايشة اختي، اعطيني ال carte pro نتاعك. هذه عينينا مشت هذه. عينيك مشت، بسم الله عليها. مالا وين؟ عيني مشت. جاي من اخر الدنيا على كمشة جبوره باش تقولي عيني مشت. لا عاد، لا عاد، شنو هي كمشة جبوره؟ احنا منين جينا احنا؟ جيت تصور فينا يعني شو صورتهمش هذوك؟ شكون قال لك ما صورناهمش؟ شكون قال لك؟ قال لك نخدم على روحي ونعرف شكون. حتى احنا نخدموا على رواحنا. إيه ما تصورناش. ما نصوروش فيكم، احنا نصوروا في احتجاجات في الشارع في مكان عام. احتجاجات. شكون هذا؟ انت وين موجود؟ شنو انا موجود في البلايص الكل. نصور في plan large، مش نصور في plan serré على وجهك راه. لا. هذه احتجاجات، كنا غادي صورنا جينا لهنا فما احتجاجات نصوروا، هذايا طريق عام، طلبت ال badge تفضل. الكل اني ما نجيش نعمل. كي شفتنا ما ما عندوش مع حد، اما احنا ما تصوريناش. شوف يا صديقي. شوف شوف، نصوروا في مواجهات بين امنيين ومحتجين في طريق عام، في طريق في بالك طريق عام، حتى carte pro normal تطلبهاش علينا ولا؟ في بالك كل شيء. اي اما الوضعية هذه اخدم بظهر، اعطينا بظهرك وتفضل اخدم على روحك. ما نجمش نصور محتاجين يضربوا في الحجر وما نصورش الامن يضربوا في الوجه. بارك الله عليك. صحيت يعني قاعدة في ال direct النقاش هذاك. إذن أعيد وأذكر، متواجدون وسط مدينة تطاوين في الشارع الرئيسي حاليا، أين تدور مواجهات بين محتجين وقوات الأمن. أغلب الاحتجاجات في الطرقات المحاذية للطريق الرئيسي نظرا لتفريق المحتجين. في الجانب المقابل أمامنا، أمام سيارات الأمن يوجد عدد كبير من المحتجين. تفضل. هيا طاح الشارج تو. هيا كملنا. هكا داهم العرس هكا. عندنا ترخيص. سامحني، كل واحد وش يطلب علينا ترخيص. تو زميلك خذاه، راهو تو لهنا زميلك لهنا خذاه. توا تعرف علينا صورنا كالبوليسيه، كنا غادي. لا لا ما تشوفش فيا، ما كنتش تشوف فيا، كنا نصوروا من غادي ونعرفوا خدمتنا. راه احنا نخدموا الطرفين، هذه احتجاجات بين امنيين ومحتجين، ناخذوا هذا وهذا. عسلامة مدام. عسلامة. لاباس؟ الحمد لله. عايش. عندك badge اختي؟ عندي. عطينا استاذ بال badge وكترخيص عشان. ال badge déjà طلبتوه 1000 مرة راكم اليوم. لا ما يصيرش، كل مرة مشرف غادي. ريت l'étape هذاك فيها مشرف، l'étape هذا فيها مشرف، من غادي مشرف. باهي l'étape هذيك 10 خطوات التالي. ما تغشش. نجم تغشش، اما لهنا حسيتكم geste. لا لا انتم لا، ربي يعينكم، نعرف خويا، ربي يعينكم، ربي يعينكم، اما انتم في مكان عام، راني في شارع، راني باش تطلب عليا ترخيص. نعم؟ في شارع، راني مانيش قدام مركز سيادة او حاجة باش تطلب عليا ترخيص. تحب نحكي معاك بالقانون؟ اي نحكي معاك بالقانون حتى انا. باش تصور كان بترخيص. لا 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 سامحني، راني journaliste ونعرف. لا ما نهبطش كاميراتي خاطر نعرف شنو لي وشنو عليا. شو عايش خويا، شو عايش خويا. شوف انا شو نقول لك، شو القانون اللي تحكي لي عليه كالتصوير في مكان عام غير ممنوع فقط. انت ممنوع تصور لي وجهي، انت دبر فيا. انا شوف نحكي معاك وين نصور. شوفني إيه انا كنت غادي تو تصوري تصور فيا، plan large، plan large ما يخطفش الملامح يهديك. كيفاش؟ plan large ما يخطفش الملامح نتاع الوجوه راه. Déjà نقول لكم متلفتين التالي. مدام. ما عندي حتى مصلحة باش نصورك راني. يا مدام. يهديك ربي نصوروا في plan large. احكي بتربي واحكي. نصوروا في plan. سامحني ما قلتش ادبي معاك، ما قلتش ادبي معاك، اني قلت لك راني نصور في مكان عام ماهوش ممنوع. الممنوع ال gilet نفس. شوف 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 ال gilet. تفضل سامحنا. ال gilet في الاحتجاجات ما نلبسوهاش. لا ما نلبسوهاش. لا ما نلبسوه، ما نتفضلش زاد. تفضل سامحنا. لا ما نتفضلش، ما نتفضلش، ما نتفضلش نصور في مكان عام. عيش خويا نصور راني نعرف. هذايا مظاهرات وبوليسيه راه. ايه ومحتجين. برشا عباد ما تحبش تتشاف، ممنوع عليك. ما نصوركمش في وجوهكم. نكلمك حاجة. ما نصوركمش، شفت انت قريب مني ما نصوركش. نكلمك حاجة. شو رانا عادي direct توا راني، ما باش يكون في علمكم عادي direct. ما اختي رانا ما direct ما نخافوا من حد. هيك حتى انا ما نخاف حتى من حد، خاطر نعرف لا ليا ولا عليا. اي صحيح. انت منين انت؟ تبع شنو؟ تبعنا صحافة. تابعة Tunisie Numérique وتابعة إذاعة تطاوين. مرحبا بك. هاي مرحبا. تسمع فيا ولا؟ البس لنا كان gilet عاش اختي. ما نلبسش gilet في مكان احتجاجات. لا لا تلبس gilet عاش اختي، تلبس ال gilet، ال tenue نتاعك réglo باش تنجم باش تتصدر بينا عاش اختي. تفضل يا مدام. سامحني في مكان عام راني مانيش في موقع سيادة باش تقولي تفضل. موقع سيادة نحن بالنسبة لنا هذا تو مرجع نظر نتاعنا عايش. الطريق الرئيسي وسط مدينة. نحب نتفضلوا المركز. إيه لا نكمل خدمتي ونتفضل معاك، نكمل خدمتي ونتفضل معاك. نعم. نكمل خدمتي ونتفضل معاك للمركز. عايش خويا. باهيش زاد. شو تبعوا الخدمة تو تلقونا كنا نصوروا من غادي تبعوا. وي يلزمني نصور شوي منه وشوي، يلزمني نصوركم الفلوس، ما يجيش نصور. يا استاذ يا استاذ. ديما تضربوا ما نصوروا فيكم هم اكثر من نصوروا فيكم، نصوركم هم على الفيسبوك تدور. هم يصوروا فيهم على الفيسبوك وتبقوا فيها. اصلا هم ماشي في بالهم احنا نصوروا في الوجوه، ما عندنا حتى مصلحة بتصوير الوجوه، نصوروا في احتجاجات. إذا أعيد وأذكر من وسط مدينة تطاوين في الطريق الرئيسي اشتباكات بين محتجين وقوات الأمن منذ صباح اليوم. تشاهدون آثار الغاز المسيل للدموع والحجارة هنا في الطريق. هذه الاحتجاجات اندلعت على خلفية فك عدة نقاط اعتصام باستعمال القوة مساء أمس وإيقاف عدد من المعتصمين بما فيهم الناطق الرسمي باسم التنسيقية تنسيقية اعتصام الكامور. إذن بس ما نتعدوا على اليسار ولا على اليمين ولا قدم ابو شريك. طيب انا احتياج خلقت ولا؟ لا لا عندهم يضربون الاخرين الاخرين. اي ما يوصل الحجر لهني. اي ما همش باش يضربونا، ما وقتاش باش يضربونا، وقت اللي هذوم باش يضربوا ال lacrymogène الاخرين باش يردوا في الحجر. صحيح يضربوا هذو ال lacrymogène نفسهم. البلاصة اللي احنا فيها ما فيهاش انوج على اليمين وعلى اليسار، راهو يلزمنا بلاصة فيها انوج على اليمين. Direct راني.